راه اللي غادي يسطيني هما كيفاش داروا ليها في هاد لاطاي هادي. يو السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في نوفيل فيديو. هاد الفيديو ديال اليوم فيها بزاف ديال العياقه. اللي ما تعرفني سميتي حمزه سلاش طونيو فيلم ميكر. فوالا طونيو فيلم ميكر. اللي ما تعرفنيش انستغرام ديالي من بعد خصني نقول لكم هاد انستغرام حتى الاخر او سمعوني ما قاريش يوتيوب. اند سو علاش هاد الفيديو فيه العياقه؟ حيت هاد الفيديو هادي فيه تقريبا احسن انبوكسينغ غادي نديرو 2021. داكشي علاش انا ابي والله جابي. دونك الدراري ملي كنهضروا على فيلم ميكينغ ولا على الفيديوغرافي بصفه عامه ابا الكاميرا ولا انسو كارت ميموار وداكشي اللي خصو يكون بيان سور خصك واحد لاكسيسوار دو بلوس وهو ستابيليزاتور ديال الكاميرا. بيان سور غادي يخلي ليماج غادا فلويد، ليماج غادا ستابل. يعني لا انا لا انت لا اي واحد غادي يبغي يخلصك باش دير لي فيديو في ليماج كتحرك. دونك هذا ستابيليزاتور ديال ليماج ولا واحد الاكسسوار اللي مهم عند اي واحد كيدير لا فيديوغرافي، مهم خصو يكون عنده. كيعجبك ولا ما كيعجبكش خصو يكون عندك، سينو ما غاديش تخدم بزاف ديال لي بروجي مالوغوزمون. هذه هي رونين اس خديتها تقريبا في 2020 ولكن كنخدموا بها دوبي ان مومون تقريبا دوبي 2018 ولا 2019. اللي باقي ما شافش الانبوكسينغ ديالها غادي يلقى ليا درتو شحال هذه ونوريها لكم تري رابيدمون. فوالا هي في الكيس ديالها. مازال خصني واحد اللعيبه عندي لداخل. فوالا هادشي تقريبا هادشي اللي كاين. كتجي في هاد الكيس هادي بيان سور كتجي بواحد الكرتونه عاد كتجي في هاد الكيس. الثمن ديالها تقريبا نقول لكم بشحال انا خديتها ب 8000 درهم. هادي الفول يعني فيها الفولو فوكس فيها كلشي. كاين ستاندار ديالها دايره شي 7400 درهم تقريبا. كاينين دوطخ مارك ولكن كتبقى دي جي اي توب ديال المارشي. كيف ما قلت لكم هاد لا فيديو ماشي سبونسوريزي، انا غير كنعطيكم مون نافي انا. دونك ريسامون الناس اللي كيديروا الفيلم ميكينغ ما بقاوش كيقتصروا على انهم يشريو ماطوس بحال هذا غير على ود الخدمه، يعني كيبغي على ود الخدمه وبيان سور على ود شي يوزاج لي بيرسونيل باغ اكزومبل لي ريزو سوسيو انستغرام دي فيديو بحال هكا خفاف ولا بور يوتيوب اوسي. قبل ما تكون عندي هذه كانت عندنا رونين كبيره خصها اون فاليز، راه ماشي بحال هكا اون فاليز كبيره باش تجرها. دونك غادا تكرفتك سوا في المطار سوا في النيفو ديال الترونسبور سوا في بغيتي تمشي من بوين ا لبوين بي، خاصك دير في بالك انك عندك اون فاليز خاصك تجرها. دونك فكروا انهم يخرجوا لينا بواحد اللعيبه اللي هي بحال هذه بورطابل تقدر تهزها تطلع في الترايطو مزيان. ولكن اللي غادي نوريكم دابا راه ما يمكنش. هانتوما شوفوا هذه، وإلا جيت وقلت لكم رونين ار اس 2 هي الفيرسيون الثاني ديال هذه. ولكن راه اللي غادي يسطيني هما كيفاش داروا ليها في هاد لاطاي هذه. يعني شوفوا هذه وشوفوا هذه. دونك هاد رونين ار اس 2 يلا خرجات مؤخرا، الثمن ديالها تقريبا شي 950 دولار تقريبا، هي مليون باش تقدر تشريها. ثم غاديش نطول عليكم، غادي نبداو ديريكت بالانبوكسينغ ديال هاد الكيس الصغيره. غادي نشوفوا كاع لي زيليمون باغ اليمون، غادي نشوفوا شنو اللي كيجي معاها وشنو اللي ما كيجيش مع هادي، شنو الفرق بين هادي وشنو الفرق بين هادي. هادشي كامل غادي نشوفوا في هاد لا فيديو هادي. دونك بسم الله نفتح سعاده جديده. ابي شو داكشي بيان اورغانيزي لداخل كيف ما كتشوفوا. كوتي اورغانيزاسيون رونين احسن، ولكن حنا غادي نشوفوا دابا هاد اللعيبات هادو. غادي نبداو سيدي بهاد الجيب هذا نشوفوا شنو كاين هنايا. بيان سور كو دي اكسسوار صغار. كاين الموتور ديال فولو فوكس، لي اكسسوار ديالو كاملين. هاد الزيبر ديالو حتى هي، يعني لي اكسسوار ديال الفولو فوكس كاملين كاين في هاد الجيب هذا. ابخي ندوزو للجيب الاخر كاين هاد ريفن اي سان ترانسميتور ولا ترانسميتر ديال ليماج
صافي ديالك كتبرونشي حدا الكاميرا ديالك. ابخي تقدر تشوف اشنو كدير في البيسي اولا في مونيتور ولا في التليفون ديالك فيا لابليكاسيون. دونك هذا كينفع بزاف، حيت بيان سور بارفوا كيكون اللي كيصور كيكون واحد كادغور ولا كيكون داك البرودوسر خصو يشوف ليماج. دونك اوليو باش يدوزو واحد الكابل طويل ديال HDMI ديال 10 متر ولا غادي يبرزطك نتايا وغادي يبرزطهم هما، كيدار هذاك يلصق حدا الكاميرا ولا كيلصق في الرونين. دونك غادي ينفعني بزاف في الخدمه. واو شي على صوت هذا بيان سور تكنولوجيا جديده اللي ما كاينش في الرونين القديمه. دونك غادي نكحزوا هادشي باش ما تقولوش اش يدير هادشي. غادي نكملوا انبوكسينغ ديالنا. ابخي شنو كيجي هنايا؟ كيجيو لي كابل ديالو بيان سور، دي اكسسوار سوارت سيبو. دابا غادي نبداو في لي زيليمون برينسيبال ولا في داكشي اللي اساسي اسونسيال في الكاميرا. بيان سور كيف ما هاد الرونين هادي قديمه عندها هاد التريبي لتحت ولا هاد الترايبود لتحت اللي تخليك تقدر توقفها. فوالا بحتا الرونين RS2 عندها تقريبا لا ميم ترايبود، وغادي نحطوه حدانا هنايا. ابخي كاينه هادي لا دوزيام وهي البليت هادي. دونك هنا فين كتقدر تحط الكاميرا ديالك. ابخي كتفيروي باش تقدر تبالونسيها. غادي نوريكم البالونس ديالها بيان سور. ابخي شنو كاين هنايا؟ هادي فين تقدر تحط التليفون ديالك. صراحه زوينه، لا هادشي زين، لا هادشي زين. مي بون هادشي كامل غادي يبان فاش غادي نمونطيها كامله. غادي نوريكم كومون سا سباس. مي ملي فكروا فينا درنا ديال التليفون سي بيان. ابخي ليليمون برينسيبال لا باتري ديال الرونين. لا باتري ديال الرونين كتقدر تمشي المده ديالو حتى 12 ساعه ديال التورناج كونتيني. لو بلوز امبورطون ديتاي بلو امبورطون في هادشي كامل شنو نتفيوا وهو كيفاش كتشارجي لي باتري. قبل باش تشارجي الرونين ديالك خاصك تمونطي هذا في التريبود ديالو وتمونطي دوك لي زاكس. عاد تقدر تبرونشي الكابل ديال الشارج. في الرونين RS2 جديده فبيان سور داروا في البور ديال الشارج من هنايا تقدر تحط هذا بوحدو تشارجيه بلا ما تجبد حتى شي اكسسوار وحده. دونك ميرسي DJI فكرتو فينا في اللعيبه هادو. دونك هذا هو لا باتري ديالها. ابخي كيبقى اكسسوار واحد اخر هنايا هادي باش تمونطي شي حاجه اخرى حدا الكاميرا ديالك بحال المونيتور بحال التليفون. كاين بزاف ديال الاكسسوار اللي كيتمونطاو. سو هادشي اللي كاين تقريبا في هذا الايطاج الفوقاني. غادي نهبطوا دابا للدوزيام ايطاج. جو بونس هو فين كاين داكشي الواعر فهمتي، داكشي الهربان داكشي الاخر. دابا غادي نحلو بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. غادي نشوفوا عاوتاني هنا شنو كاين. كاين جيوبه بزاف. هادو دي كابل HDMI سا ديبون. هنا عندك بزاف يعني على حساب الكاميرا اللي عندك على حساب الماتيريال اللي عندك. دي كابل تيب سي الا كانت الكاميرا ديالك كتكون حطها تيب سي ولا بغيتي باش تشارجي. دونك هما كاينين بزاف هنايا في هاد لي كابل. شحال ديال لي كابل عندي الكابليات انا. دابا جو بونس كو ستابيليزاتور كامل كاين هنايا من غير لا باتري والتريبود ديالو. خليكم تشوفوا نتوما الاولين. ترى كيفاش داير هذا كيفاش داير النيفو ديال البوا. جو بونس هذا خفيف. علاش؟ حيت بيان سور بدلوا الماتيريال ديال الخدمه. يعني كاين هنايا الكربون، حنا عارفين كاع ان الفيبر ديال الكربون كيكون خف من الميطال. ديجا كوتي ديال ديزاين واعر، خصوصا هذا الخط في الاحمر. شوف اون توش تري سامبل، نزيدو خط في الاحمر عطاش واحد ديكور واعر بزاف.
هنا بيان سور كاينه ليكرون ديال ليكرون اللي ما كايناش في الرونين الاخرى. كاينين دي بوطون هنايا، كاينه هاد الجويستيك ولا هاد الانالوغ باش تقدر تحرك الموتور، كاينه باش تريكوردي بيان سور لي مود، واش مود ا ولا مود 2 ولا مود 3، لو بوطون باش تطفي وتشعل ها هو كاين هنايا. اي بيان سور كاينه هاد اللعيبه هادي باش تقدر تتحكم في الموتور ديال فولو فوكس ولا على حساب لي بارامتر اللي كدير نتايا وكتشوفهم في ليكرون. دابا غادي ندوزو للمونتاج ديال هاد اللعيبه تري فيت. بون الكيسيه هادي شفناها شي كيجي هنايا، ميم هنا داير لك واحد التصويره فين كتقدر تشوف كيفاش تقدر ترجع البلاصه، حيت مع الوقت في الاول ما غاديش تكون حافظ كيفاش كيرجع هادشي لبلاصتو، مي بيان سور مع الوقت غادي يجيك هادشي ساهل. دونك كيفاش كنمونطيو ستابيليزاتور؟ كنبداو بيان سور بهاد التريبود ديالو هي الاولى لا باز، كنجيبو لا باتري كندورو لا باتري هنايا رن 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 فوالا. يعني هادي كتستعمل لي الصور لي العنف لي شحال من حاجه. لا العنف لا ماشي حيت انا ما كنشجعوش على العنف، مي حشومه تضرب شي واحد اللعيبه دايره مليون في العياق. اي ابري كنحيدو هاد اللعيبه هاد الكاش، كنجيو هنايا وكنديرو عليا فوالا. دونك فوالا هذه هي رونين LS2. كيسيون ديال لا طاي ما كاينش واحد الشونجمون كبير بزاف، هذه صغر منا شويه، ولكن كتشوفوني مزيان الكاميرا اللي غتهز هذه غتهز لك هذه، ما كاين حتى شي مشكل. كيف ما قلت لكم في القديمه ليكرون ما كايناش، كاينه غير الانالوغ وبيان سور 1 2 3 على حساب لي مود. لو بوطون تقريبا 3 بوطون اسونسيال هما كاينين. هذاك داكشي اللي خصنا ندورو نورمالمون بور الفولو فوكس اللي كاين في الجنب، هما جابوا لينا هما هنايا غير في لا فاصاد. دونك هادشي واعر بزاف. دونك غادي نحيدو هادي قولوا لي بصحه والله والله تقول لي في كومونتير بصحه ماشي بوسك تستغربي مني. كان هذا هو الانبوكسينغ الدراري. جيسبر ما نكونش طولت لكم، وجيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. بيان سور ما تنساوش واحد لايك وسبسكرايب باش تشوفوا في الفيديوهات الجايين دوك الاشعارات ديالو واش عندك تطلع في الجي. اي دابا وصلت معكم لاهم دبانه، اهم لقطه ولا اهم حاجه خصني نقول لكم في هاد لا فيديو هادي، حيت يقدر شحال من واحد يتسائل يقول دابا الا كانت عندي انا هادي واش خصني نشري هادي، اولا الا ما عنديش فلوس هادي واش الا شريت هادي كافيه؟ انا غادي نجاوبك اخي العزيز الشاب اتيتيز، لا هادي ولا هادي كيديروا نفس الخدمه. بيان سور كاينين دي زاميليوراسيون، ولكن راه ماشي الا عندك هادي صافي ديك غادي تخرج فيديوهات احسن من اللي عندك هادي. اي ماشي حيت عندك هادي غادي تخدم بروجيات غاليين. انا باقي دابا خدام بهادي وبخير، حيت انا بالنسبه لي ستابيليزاتور الخدمه ديالو هو يستابيليزي الكاميرا. ابري كلشي كيبقى عليك نتايا ديال كيفاش تاخذ البريز، كيفاش تصور، كيفاش دير لي موفمون، كيفاش تاخذ لي بلون، ليكليراج، الريغلاج ديال الكاميرا. علاش كنقول لكم ديما سكيلز ديالكم يمشيو اليني مع الجير ديالكم. الفيديوهات انا ماشي ساتيسفاي على لي فيديو ديالي في يوتيوب، علاش؟ حيت ما كنقدرش نصور على خاطري، ديجا انا ماشي في بلاصه ديال التصوير، انا غير في الصالون ديال الدار. اي حاجه اخرى كنبدا الفيديو كنحبس كنحبس حيت كاين واحد الكلب حدانا اللي ماشي يسكتش، وكنصور غير من الليل. دابا 4 ديال 3 ديال الليل ديال الصباح هادي كنكون عيان مورالمون ماشي هو هذاك، وحتى الانرجي ما كتبقاش. داكشي علاش لي فيديو ما تيجيوش هما هادوك. مي فوالا السيبور ديالكم ان شاء الله غادي نمشيو بيه. والكرسي خصني نبدل الكرسي. تشوس باي.